Coucou mes amis, j'espère que vous allez bien. Alors اليوم غادي نديرو فيديو على مانيكير. غادي نوريكم كاع لي زيتاب ديال المانيكير. تبعوا معايا حتى الاخر باش تعرفوا كيفاش ديروا مانيكير في المنزل ديالكم. اي فوالا لي في كنحتاجوا لا كريم، الكوتون et l'alcool 4 faces, repousse cuticule, les bâtonnets, les limes, gel cuticule, la base الخر et les vitamines, l'eau chaude et shampoing. alors كناخدو لا ليم كنبردو الضفيرات ديالنا على الشكل اللي بغينا على حسب لا لونغور اللي عندكم في ضفاركم. انا عندي هنا قصار الو غادي نبردهم على قصرهم بهذا الشكل هذا. ابخي كناخدو البوليسوار 4 فاس. 4 فاس كتليمي وكتليسي كترطب وكتلمع. هذا هو لو رول ديال 4 فاس، ضروري في لونغلوري هاد البلوك هادي. الوغ كندوزوها على ضفيراتنا كاملين بهاد الطريقه هادي بلي فاس ديالها بربعه بيان سور. ابخي كناخدو الماء في يكون سخون شويه فيه شامبوان كنديرو فيه صبيعتنا باش لا كيتيكول ترطب وتطلع وما تقصحش معنا. ابخي كنشفو يدينا بالفوطه وبيان سور ما كنشفوهمش على 100%، كنخليهم شويه اوميد يعني ساردين شويه. ابخي كناخدو باتوني وكنحاولوا ندفعوا لا كيتيكول ونخرجوها. انا هنا ما خرجتش ليا، كان خاصها باقي باغا ترطب. الوغ انا خديت الكريم ديالي ديال اليدين باش نديرهم في الضفران ديالي. ابخي خديت هاد جيل كيتيكول. الوغ جيل كيتيكول درته هو الاول باش كيسهل عليا انا لابو طلع دغيا. هذا هو لو رول ديال جيل كيتيكول، كيساعد لابو انها تطلع ميم سي لا كريم غير هي لا كريم المده ديالو طول من جيل كيتيكول. الوغ انا درتهم هنا بجوج باش تسهل لي انني نطلع لابو دغيا ونحيدها. كناخدو غوبوس كيتيكول ديال الحديد اولا باطوني ديال الخشب بيان سور اللي عندكم، الاحسن يكون ديال الخشب. وكندفعوا لا كيتيكول ديالنا باش كطلع لينا. الوغ هما مرطبين ديجا بالجيل وبالكريم، فغادي منين غتدفعوا غتحسوا بلا بومورت انها كتطلع فاسيلمون. اي فوالا كناخدو الباطوني ديال الخشب وكنحيدو هذاك لا كريم اللي دخلينا لداخل تحت الضفر. هاد العمليه ضروري ديروها البنات باش ما يتوسخوش لكم ضفرانكم من بعد لا مانيكير. الوغ كناخدو الباطوني وكنحيدو كاع هذاك الشيء اللي تحت الضفر بحال هاد الطريقه هذه. ضفيراتنا كاملين بالباطوني ديال الخشب وكيكونوا شادين قطينا في ايدينا فيها الكول باش كنمسحوا هذوك لي زيكسي اللي خرجنا من ضفيراتنا. ابخي كناخدو البانسابو بيان سور من بعد ما عقمناه كنحيدو لا كيتيكول ديالنا، هي اصلا رطبه وخارجه. غادي غير تدوروا عليها البانسابو غتبان لكم. غادي تحيدوها بهذه الطريقه هذه على صبيعاتكم كاملين. فوالا فاسيل باش تحيد وكتبقاو مستمرين بهذه الطريقه حتى كتحيدوا لا بومورت اللي دايره بالضفيرات ديالكم. فوالا مي زامي من بعد ما حيد لا كاتيكول ومسحت ضفيراتي بلا الكول كناخدو لا باز ديالنا وكنديروها على ضفيراتنا. بيان سور تقدروا ديروا اي صباغه فيرني عجباتكم من بعد لا مانيكير ديالكم اللي درتوه. انا اختاريت غير لا باز نديرها في صبيعاتي. الوغ كنستمروا في لا باز كنديروها في ضفيراتنا كاملين.
لامب نورمال ديال فيرني كلاسيك باش تنشف لينا. بيان سور تقدروا ديروا غير البرد راه كينشف الصباغه، انا بغيت نكاتاليزي الفيرني ديالي في لا لامب. ابري بيان سور كناخذوا التريتمون ديالنا ديال لي زونغل ديال الكيتيكول ديالنا. ضروري البنات هاد الزيوت هادي ديال الضفران من بعد من مانيكير خاصنا ضروري نعتنيو بالكيتيكول ديالنا من بعد ما حيدناها بالبانسابو. خاص ضروري باش تكبر نديروا ليها الزيوت ونديروا ليها لي برودوي فيهم البروتيين خاص بالاظافر. من بعد كنديروا الموفمون سيركولير بالزيت ديالنا يدخل في الضفران. الوغ كنتمنى الفيديو نال الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا معايا. الوغ ان شاء الله فيديوهات جداد. au revoir.